باش نكمل خاطر عندي engagement familial توا. Bravo à tout le monde qui organise ça. ان شاء الله في 90 سنه. ان شاء الله. نكونوا تصفيق هذا 90 سنه. صديق déjà يحس روحه كبير ولا قال رب حد خايف، قالت انا عندي 7 سنين برشا معناها، alors que ça continue encore. On est tous fiers بكم الناس الكل. Déjà كلموا تو déjà. اليوم نحتفلوا بالنهار تنصينا فيه البيل في صاله اسمها الارتيستو، فيها بالضبط 60 كرسي، 4 speakers واربع من الناس في l'équipe. واول واحد قدم اول بيل ايمن طابي، بين قوسين اول بيل il a coûté 0 مليم، خاطر فيه ال 200 نتاعنا، الخدمة نتاعنا تاع بيل نتاع كيفاش هو تدبير الراس كما هكا. اليوم خدينا espace public باش فلوس، معناها aussi simple que ça. Espace هو حل جديد، قلنا له احنا عندنا événement باش تعبيوه، est-ce que ça vous arrange sponsorisينا في البلاصه؟ قالوا OK. خدينا البلاصه، انا 100 مو عمل ال bâche، ça coûté حكيت 50,000 ال bâche، اربع speakerات منهم عمك علي، وينو؟ ما نصر. لا لا، مهند ما جاش. وان ما جاش. عمك علي نصر اول ما premier speaker، و depuis ça commencé. وبالطبيعه اول حاجة اللي boosté البيل هو البيل بي تي. حاجة très importante في اهم discipline، اهم الحكايات الكل. ثم برشا des بيل عملوا impact. جماعة قلنا ال BM، جماعة النوبه، بيل ثم النوبة عملوا grand impact. تكره الطفلة هذيك اللي عندها cancer وتحكي عندها cancer وكل شيء، الفيديو نتاعها الاولى، اول واحدة تحكي، يبان وراها حاجتين très importantes. اول حاجة il y avait une recherche نتاع ال thème وجابوا speaker. الطفلة هذيك اللي anonyme، ما يعرفها حتى حد، ما هيش مغني، ما هيش star، ما هيش حتى شيء، juste عندها حكاية intéressante. Les speakers اللي عندهم حكاية intéressante وصادقة ينشوا اكثر برشا من les stars حسب الكل. ال coaching تاع ال speaker قبلها ب3 4 ايام عيطنا ال speaker الكل، طلعوا sur scène. معنا مدام سناء، تعرفوش مدام سناء؟ تعرفوها، disponible في كل وقت معنا à fond. مدام سناء عبد الجليل تخدم في l'ATB، consultante BBC، تقري anglais على Coursera. Donc يطلع ال speaker على scène يقول له اعمل هكا، اعمل هكا، عاود نحي رزق هذيا، باش في الاخر يعمل un speech طاير على الاخر. ثاني حاجه، il y avait une couverture média، on a pris ça en vidéo. الفيديو نتاع شو اسمه هذيك ال speaker هذيك اللي الله مصوره بتليفون و micro externe، خاطر ال micro interne تاع خايب على الاخر. هذيك حاجة تكنيك اسالوا عليها ماهر، قولوا ماهر. بعد نهارتها انا غادي وصورنا الفيديو هذيك. لو كان يطلع عندك speaker، يجي بيل جيتس، يجي alien، يطلع sur scène speaker، ما يصوروا حد، يتعدى في المطيره على الاخر، c'est vrai، mais on aura pas une preuve نتاع حاجة طايره، نتاع speech طايره على الاخر. Donc خموا في ال coaching، خموا في الفيديو، خموا في ال couverture média باهيه، خموا تحكوا على l'événement تاعكم بعد، خموا على ال thème، وخموا حاجة très importante اخرى، les partenariats. On a toujours été partenaire مع برشا من الناس، entre autres معناها ال PNUD، الكشافه، لا مش كشافه، حتى كشافه تونسيه، ال Croissant-Rouge، ال JCI، Enactus، AIESEC. اي partenaire ينجم يعاون، ينجم يكون هو شريك في événement باهي، احنا نقولوا له OK. Très important d'avoir un partenaire يعاون على الاخر على الاخر. Et surtout راهو اهم نجاح تاع البيل راهو عباد كيما هيفا وكيما غسان وكيما صديق، لا نشوش. انتم راهو le grand capital تاع بيل، انتم هو النجاح. انتم كي تتعلموا حاجات بعد vous allez تستعملوهم بعد في القراية نتاعكم، في الخدمة نتاعكم، هذاك c'est le vrai succès. Donc investissez-vous في événement، ne prenez حتى شيء à la légère، mais اعملوا كل شيء بجو، اعملوا كل شيء باش رديح كيما هكا عاملين جو، mais surtout تعلموا حاجات. اليوم في البيل ما عندنا حتى expert malheureusement في اهم حاجة عندنا في ال domaine، اللي هي شنو؟ Public speaking. ما عندنا حتى واحد قاري ولا certifié ولا expert في ال public speaking. احنا الخدمة كل تاع البيل نتاعنا كل ربع ساعة تاع speaker sur scène باش يحكي حكاية يخلي ال public يعمل هكا وبعد شرح. ال partie هذيك نقصتنا. بالطبيعة عندنا خدمة تاعنا، يعطيها الصحه، سبقوا برشا على ياسمين، خدمة. غسان نتاع اللحمة نتاع الكل، اللحمة هذه لازم تعطي حاجات باهيه. On doit avoir، لازمنا نراو des vidéos قويين على الاخر. اليوم انا نرى des vidéos، خاطر انا كل يوم نتفرج في الفيديو تاع ال speakers في العالم الكل، نرى احنا on n'a pas encore notre place. نخدموا عام كامل 20 billes، ويجي مثلا un événement اخر يعمل un seul speaker تلقاه 50,000 vues و impact كبير على الاخر. Donc خموا اللي تنفستيو في رواحكم باش بعد تنفستيو في ال BIL، باش ال BIL يطلع des speakers طيارة على الاخر، باش يطلعوا فيديو، باش يعمل impact يمشي بعيد على الاخر. اليوم BIL، انا تو انا officiellement عندي مده قاعد نعمل passation، ما عادش لاهي بال BIL تونيزيا، انا juste تو لاهي مع BIL في امريكا. عندنا BIL عندنا في تونس، عندنا في روسيا bientôt، عندنا في الهند، actif على الاخر الهند، عندنا في بوسنيا، برشا بلدان اخرين يخدموا معاهم. توا معناها عندنا قاعد يطلع كل وقاعد يطلع كل شيء. وحاليا توا اقوى، grâce à vous، اقوى chapitre كل اللي فات، كل اللي فات فانكوفر وفات LA وفات سان فرانسيسكو هو.